بنات، هاي اول مرة بحياتي راح احكي عن مشد، وانا راح استخدم هذا المشد ضروري، مو بس هو، راح استخدم شكو مشدات بحياتي اعرفها، لان يعني لازم. لا كل ام حاليا قاعدة تفكر شلون اني مثلي، يعني راح يصير عندها انفصال عضلي، راح يصير عندها ترهلات ما بعد الولادة، اذا انت قيصري او طبيعي، شلون بالله شي نسوي؟ لازم نلبس مشد. اني انصحك بالمشد، الفوبيا اللي يخافون من عندها الكل، بس اني المشدات اللي احكي عليها دائما مشدات مريحة وكل زينة، مثل هذا المشد. انقطعت الكهرباء هاي، فأخذت هذا المشد اللي هو علاجي تجميلي. العلاجي مثلي ومثل غيري، مثلا حوامل راح يجيبون طبيعي، قيصرية، وراها لازم نلتزم بمشد، ماكو فرار من الموضوع. والتجميلي البنات اللي مثلا نقول طالعات بمكان، لابسات بدلة، عندكم حفلة، تريدون جسمكم يبين مضبوب مشدود هيك منحوت، انصحكم به. وهو بنفس الوقت هماتين جماعة الشفط، النحت، هاي يوميا، يعني تعرفون لازم بنات اللي تشفطون تنحتون لازم تلبسون مشد. هذا المشد من وين؟ من هديل بيوتي، اخذته من هديل بيوتي. خلي اشرح لكم عنه اكثر، يلا تعالوا وياي. او اي امرأة تشوفني توها والدة لازم تلبسي، اذا قيصري، طبيعي، ورا ما يفتحون الخيط تلبسي باليوم 6 ساعات حتى تشوفين نتيجة. أنا مقررة خلاص، يخنقني ما يخنقني، لازم باليوم 6 ساعات ألبس كورسيه، ألبس هيجي شي مشد حتى أستفاد. للي يروحون للجيم هماتين، يعني هو حراري كلش هواي، راح تستفادون بوقت الرياضة. وأيضا عندكم عمليات الشفط والنحت مثل ما قلت لكم، واللي عندهن انفصال عضلي اللي راح يصير من بعد الولادة هماتين، فانتم يوميا يوميا بنات لازم تلبسون هذا المشد حتى تستفادون من عنده، من هديل بيوتي. هذا الشي راح يفرحون بيه لو اوزانهم ثقيلة حاليا مثل اوزاني. يلبس من 5 X large، يعني عندها تبيع البنية هديل بيوتي من 5 X large الى medium. تخيلوا، انا ما اقول من medium الى 5 X large، لا، لان انا وزني ثقيل، من 5 X large الى medium. المهم بثلاث حباسات، شوفوا، تقدرين تغيرين القياس. هسه انا ماخذه large، يعني تعرفون ورا الولادة يعني ما يصير رسن سمول، لازم نهتدي ولازم شوية شوية يعني هداوة، يعني لأن أنا حاليا يعني مو أكثر من ال large دا ألبس. وبي سحاب، شوفوا، يعني تخيلي ايش قد راح يطبك كل زين، ما تهتمين انه خاف ينفتح، خصوصا اذا اخذتي تجميلي ورحتي عرس وهلا هلا هلا. okay، فهذا الواحد، هذا الثاني، هذا الثالث، ويجي ويا سحاب من جوا كلش ناعم، ما راح يتحسس الجسم ابدا. وبيه ست مساند، شوفوا، ست مساند بيه، وجسمك ما راح يتحسس، ما راح تحكحكين، ما راح يوغز، فانصحكم بيه. بما انه انا احبكم فطلبت من صاحبة ال page انه تعطيكم خصم، من 50,000 صار ب25,000 الخاطري فقط. العرض راح يبدي من اليوم لنهاية باكر هيك وقت، بدال 50 25,000، توصيل الكل محافظات العراق for free، ما راح ياخذون من عندكم فلوس. راح اخلي لكم سناب وانستغرام ورقم احتياط، لان راح يصير كتل على ابو الحلاوه، حتى تحصلوها واستغلوا هذا العرض، لان انا وحده من العالم راح استخدمه، كلش ناعم، حبيت النعومه مالته حتى يضب جسمي واستفاد من عنده كلش هوايه. اول ما اطلع من المستشفى، ورا ما اشيل الخيط اذا كان عملية، او ورا ما اتعافى اذا كان طبيعي، راح البس هذا المشد. وانتم هماتين طبقوا هذا الشيء، على الاقل باليوم 6 ساعات، 7 ساعات، حتى تستفادين. bye.